الله دابا المفاجاه، ان شاء الله باذن الله. ايوا ان شاء الله باذن الله المفاجاة اللي موجد لكم انا هو ان شاء الله باذن الله قلتها لكم، لا غنقولها لكم، والله غنقولها لكم. صافي صبروا. المفاجاة الدراري ان شاء الله باذن الله هو غتولي عندكم فرقه. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ ما فهمتوش؟ كيفاش غنشرح لكم؟ هو ان شاء الله باذن الله عيطوا لنا الكيكس ليك. باش غنبداو. لا، كدير زوين. علاش normalement؟ دابا سهيل كيسحب عيطوا لي كينغز ليغ الصافيري، كيسحب عيطوا لي كينغز ليغ ديال المنتخبات. لا، كينغز ليغ ديال المنتخبات كتلعب من العام لعام، يلا كانت في البرازيل. اما هذه ديال الفراقي، هذه MENA، هذه ماشي تا اللي كنت مشيت لها في فرنسا. هذه MENA، هذه دايرة شراكه، كينغز ليغ دايرها مع السعودية وكيلعبوا في السعوديه. زعما ماشي ليك حاجه. سؤال حاجة ما فهموا ولا حاجة. دايرها الصافيري. So اشرف الصابري هو اللي غادي تكون عنده فرقه. كيسحبني كاعي. Okay، وغادي يمثل المغرب في كينغز ليغ في كاع les événements جايين، surtout les تقول شي حاجة اخرى تسمى كتخربق، فهمتي؟ دابا هو الصابري غيكون في السعوديه، صافي. événements جاي اللي كاين في السعوديه، okay. كيسحبني زعما دابا السؤال كيسحب دابا هو كيسحبني غتقلق. لا، هادي صافي، هادي راه فرحتني. عرفتي علاش؟ حنت كينغز ليغ عيطت على احمد الصابري. علاش؟ حنت شي وحدين ما عيطتش عليه بلا فارو ولا شي وحدين اخرين وكذبوا، قالوا راه الياس وخلاو يدخل. ما هو خلاو يدخل، ها هو خلاو يدخل. هو كيسحبني بداك النوع ديال تسحبني غنشدها هنا، اجي وشدها. هي راه كلمات كتبقى في الدنيا، راه ماشي تبقى شي حتى. Okay، so ما بقاش الياس. ماشي ما بقاش، ماشي ما بقاش، ماشي ما بقاش. ما تحرفش، ما تكذبش، ماشي ما بقاش، ماشي ما بقاش. دابا كينكس ليغ ديال السعودية كيلعبوا فيها الفراقي. دابا هو غتكون عنده تا هو فرقه، انا حتى انا تكون عندي فرقه. انا غيهضروا معايا غدا 100%، ما غاديش نكون، حيت انا قلتها قبل وكنظن حتى دابا باقي القرار ما تبدلش، بانني انا السعودية ما كتوافقنيش. ونقدر غدا نفيق نقول راه غتوافقني، نقدر نفيق مزيان، انا عارف اش كندير، نقدر يدوي معايا نقول لهم صافي غنجي. لا ما كنتش غنجي، راه غيمشي بوكاسعه ولا غيمشي احمد الصابري ولا يمشي شي دري اخر. ماشي هما فروق هما. من بعد ما كان الياس هو normalement كلشي عارفو زعما في العالم العربي كامل انه هو اللي كيمثل المغرب في كينغز ليغ، هو اللي عنده الفرقه. هي ديال الفراقي ماشي ديال المنتخب. حتى ديال المنتخبات غيمشي لها اشرف. انت انا صافي راه قلت لك، انا ملي ما بغيتش نمشي للسعودية مثلا، الا ما بغيتش في غدا راه صافي، راه صافي، فهمتي؟ راه غيقول لك صافي. واش هاد السيد معانا تشد المرة الاولى ما جاش، تشد المرة الثانية ما جاش، تشد المرة الثالثة ما جاش، فهمتي؟ راه هما كيقول لك بارك هذا واخا يكون، فهمتي كيفاش فكره؟ ولكن نقول لك انا باقا الفرقة ديال اطر الشميشه راه باقا وغير كاينه في السعوديه، ما كايناش في فرنسا. والفرقة ديال الصابري كاينه، ولكن انا واش الفرقة ديالي غادي نمشي بها ولا ما غنمشيش، انا ما حتى دابا ما عرفتش، حتى دابا ما عرفتش. هو الوجه ديال كينغز ليغ في المغرب، okay، ولكن هادشي كامل. سهيل مصبع على هاد الخبار، كيصاحبو غير كعيد، فهمت؟ ما عرفنيش. انا راه قلت هادشي شحال هادي، قلت انا ما بقيتش باغي نكون في كينغز ليغ، انا ما بقيتش، قلتها وقلت انا وشي وحدين اخرين ما بغاونيش نكون، وشي وحدين باغيني. انا ما دابا كنقول انا ما باغيش، انا عارف راسي. انا دابا كنقلب على الاستقرار ديالي، اقسم بالله العظيم. مشي تاع الماديات راه على بالي، كون كانوا على بالي كون راني شي طوموبيل. لا، كنقلب على واحد الاستقرار فين نكتب. وليت باغي غير نكتب، ما بقيتش باغي نسمع كلاكسونات ولا نسمع شي جمعية ولا جي تصنت ولا ولا à part live. باغي نتقاد شوية باش باغي نكتب شي لعيبات. وكنظن في البرتغال فين جاتني الحلمه، قالوا لي غتمشي تكتب في البرتغال، باغي نمشي تما. ومني غتمشي تما ان شاء الله تقدر تولي عندي فرقه في الصبليون، نجي من البرتغال نجي نتفرج في الفرقة ديالي ونرجع في حالاتي، ونقدر نمثل المنتخب ديال البرتغال في كينغز ليغ. هذيك الساعة انا نكون درت واحد الحاجة زوينه. علاش؟ غنخلي اشرف صابر، غنخليه هنا، نخليه مع المنتخب، وانا غنمشي مع البرتغال، وغتولي واحد l'histoire واعره. كان معانا البرتغال وراه كينغز ليغ، راه ماشي بصح هو مع البرتغال ما عندوش دابا فرقه ونمشي صافي. هذه الفكرة اللي عندي. اما انا ديما كنت كنرحب بالناس، ديما انا هو فاهم، هو راه عارف، اشرف عارف. انا ما كتعجبني واحد اللعيبة ولا كتعجبني فاش بنادم كيبغي يدير في هذيك، انا ماشي فاكست، انا ماشي، جاتني الفكرة واعرة ديال انا ماشي فاكست عادي. طالع شي، هذيك الفكره، فهمتيها؟ يلا عطيو لسيزار داكشي ديال سيزار، راه كيبقى ديال سيزار، ما حدش دوخ. انا زعما هذا لا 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 لا، لا. هذا ما يدويش، هذا راه الناس عارف. ما تدوخش، ما تدوخش، ما تدوخش، ما تدوخش. انا بالضبط ما تدوخش، حلوه. لا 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 لا، شداد شويه، الطرخه غترخى وغتستمتع، انت هي غير متعه، واش فهمتي الفكره؟ هي متعه، تمتع. ومن نسالي وهادشي كامل، من بعد نتحاسبوا والناس تعرف واش كاين. هي متعه، متعه، هي بنادم ما يتوترش. تبدل، وغنشرح لكم علاش تبدل وغنخليكم تشوفوا حتى. مصبح، هو مخلي مرتو ناعسه في فراش، يلا مجوج ومصبح على هاد الخبار، كيصاحبو زعما كيصاحبو غير. لا بالعكس، بالعكس، هادشي راه كيفرح. اشرف صابري كيشرح ال plan ديال.